20 سيارة وبيت بالجبس، بس هاي بالجديد. هذا حسنين يريد المدينة الالعاب، بس جيبه فارغ وما بي ولا ربع. تدري شنو الحل؟ هذا الشبس محفظة، هذا والله محفظة. راح نفتح 10 اكياس عشوائي ونشوف حظ، بس بالبداية اضغط على الزر تلقونه جوا صورتي وسوي القلب احمر. اول واحد، صلى على محمد وآل محمد، حرف الواو و5000. لا، اخذتك من اول كيس. روح افتح انت، اكل شبس احسن لك. الف، الف وحرف، حرف الراء. بعد واحد. بعد الف. حفظ. حرف الواو والف طلع لك. حقيقة لو كذب حسنين؟ حقيقة. شنو هاي؟ هاي كلها بالشبس؟ والجواز اللي بالشبس، سيارات وبليات ودراجات وحتى ايفونات، ومثل ما تشوفون هاي الفلوس قدامكم، واحد مصداقية شبس منصور سامي.